سلام les sœurettes، j'espère que vous allez bien. ان شاء الله كاملين تكونوا غاية. مرحبا بكم في vlog جديد ونهار جديد غادي ن partager ه معكم ان شاء الله. بديت لكم هذا النهار من الصباح، نضنا en famille، moi et mon mari et les enfants. رانا نديرو كيما هذا tous les jours en fait، نخرجوا نتقهووا برا pour changer هذيك la routine تاع دائما تقهوينا في الدار. قولي واحد 4 خطرات ولا 5 خطرات، من نهارات الاخرين كل يوم نخرجوا كيما هذا، et à chaque fois نسيو un coin، donc plusieurs boulangeries، plusieurs coins pour changer un peu، et ça fait vraiment plaisir. هاد la boulangerie تقهوينا فيها شحال من خطره parce que déjà le magasin il est très grand وفيه en fait un peu de tout، et surtout ماشي بعيد على الدار، donc on préfère toujours la plupart du temps نجو هنايا. Donc عندكم 4 دقائق هكا من الدار تتمشوها حتى هاد la boulangerie. Même des fois كي نكونوا في la plage، لاخاطرش la plage juste en face le magasin، donc des fois غير نقطعو عندها، on prend des sandwichs ولا des salades ولا ونفطروا عندها. Une fois تقهوينا tranquillement، دروك راني راجعه للدار. وانايا la routine تاعي البنات toujours تبدا كيما هكذا، malgré راني vacances، mais surtout كي نكون هكذا dans un appartement، donc toujours ندير هذيك 30 minutes ولا ندير 45 minutes pour ranger الحالة et tout، malgré راني vacances. Mais انايا انسانه ما نقدرش نقعد هكذا في الدار يكون كلشي en désordre ولا حاجة مغبره ولا حاجه، راكو فاهمين راني نقول. Donc كيما هنايا toujours نبدا ب la vaisselle نخويها parce que ندير فيها كاع النهار شتا consommer. La plupart du temps رانا ناكلو برا، mais راكو عارفين راهم عطشوا، يشربوا، des fois ياكلوا des fruits، des fois يستعملوا هكذا les couverts et tout. Donc toujours la vaisselle تاعي la fin de journée، في الليل نديرها الدور هكا، الصباح نخويها يكون كلشي مغسول. Donc راكو عارفين، je range هنايا la vaisselle، نرجع كلشي في بلاصته. Donc نشوف la cuisine لا كاين شي حاجة نقيها ولا. La plupart du temps كلشي نقي، mais toujours خاصني ندير هذاك le saut هذا en fait. كي نخرجوا نبحروا et tout، كي نولي ندخل مور البحر نلقى الدار نقية 100% هكذا، غير ندوش ونريح. Donc c'est pour ça هذه هي la routine تاعي دائما، 30 دقيقة 45 دقيقه، donc نقي فيها صوالحي، نجمع فيها صوالحي، ندير la machine et cetera. Donc هكذا كي نخرج tranquille. وانايا البنات حاجة باش تعرفوها عليا، دائما le séjour تاعي كي dépasser une semaine نبغي ندي un appartement. كنت قادرة ندي un hôtel، mais je préfère l'appartement، surtout avec les enfants. Pourquoi؟ على خاطرش خصنا نغسلو les vêtements تاعنا، même on se sent à l'aise. انا بعدا وحده من الناس البنات en fait كي نفوت سيمانه ونقعد في l'hôtel، je me sens pas à l'aise، نتضايق، parce que l'hôtel راكو عارفين عندنا غير une chambre ندورو فيها، ما نقدروش نغسلو les vêtements تاعنا، malgré c'est vrai que عندهم service تاع le dégraissage et tout، mais ماشي كيما تغسلي تكوني حره. Du coup c'est pour ça les séjours تاعي دائما كي يفوتو سيمانه، je préfère toujours ندي un appartement، surtout كي نكون مع les enfants. وكيما شفتو درت une pause تاع la télé، كنت نتفرج هذيك l'émission تاع nettoyage، j'adore cette émission. Donc تفرجتها، ça fait longtemps ما شفتهاش، une fois شفتها جمعت كنت نتفرج فيها. وهنايا تاني غادي je vais ranger la chambre تاع les enfants، parce que الصباح كي نوضو غير نخرجو en fait، نوجدو روحنا نخرجو نتقهوو، حتى كي نولي donc je range tranquillement la chambre تاعهم، تاني la pièce اللي نرقدو فيها حنايا et cetera. وراكم عارفين البنات كي تكون فيكم حاجة، malgré تكونوا vacances، mais تقعد toujours فيكم. انا je suis contre نقعد هكذا في غير راني vacances، هي je laisse en fait كاع les vêtements traîner partout، en fait le linge sale. انا je sais pas، انا خاطري يضيق، نبغي كلشي في بلاصته، كلشي carré، donc هكا je me sens bien ونحس روحي خفيفة. Donc راني هنايا ندير في les lits تاع les enfants. Donc هادي الصباح البنات، après ما تقهوينا، donc ندير هاد الصوالح هذاك، نخرج la plage ولا ندير صوالح راني باغي نديرهم après. وتاني نفوت le balai تاعي كيما هكذا، ما نجففش، ما نكذبش عليكم، mais juste هكذا نصلح chaque matin. راكو عارفين toujours كاين هذيك الرملة، شوية تاع الغبره، donc غير صلحه خفيفة والارض تولي نقيه. كيما راكم تشوفوا، كملت la chambre تاعهم، كملت la pièce تاني اللي كنا نرقدو فيها. Donc تاني la salle de bain، tous les jours ندير فيها un seau خاص، c'est très important le l'évier يكون نقي هو و les toilettes حاشاكم. C'est très important pour moi يكونوا نقيين tous les jours، لا خاطرش ما نقدرش نغسل وجهي ولا je brosse mes dents في l'évier، en fait في اللافابو اللي يكون en fait مطاشي et tout، ça me dérange. هنايا j'ai lancé la machine باش هكذا كي ندخل من البحر نلقاها déjà غاسله ومكمله. Donc c'est un ménage خفيف ظريف تاع histoire تاع 30 دقيقه، وانايا هكذا نحس روحي à l'aise كي ندخل للدار مور البحر، يكون كلشي نقي وكلشي في بلاصته. Une fois كملت كلشي، donc وجدت لهم صوالحهم تاع البحر، ال maillot de bain و les serviettes تاعهم، باش هكذا نهودو ونبحرو. كما قلت لكم، البحر ماشي بعيد عليا، غير 3 دقائق à pied رانا فيه. نقعدو ديك الساعة ونص، ساعتين، نهودو له toujours مع 11:30 هكذا، 11:30، 12. Donc une fois يعومو نفطرو en face البحر، لخاطرش دائما كاين بزاف les restaurants في تميك. Donc à chaque fois وين ناكلو، des fois ناكلو عند la boulangerie اللي قلت لكم عليها، on prend des salades، des sandwichs هكذا au thon et cetera. Des fois ناكلو هكا des restaurants واحد اخرين، كل خطره واش تنديرو. Une fois هذيك الساعتين تفوت، donc ندخلو للدار، راكو عارفين، شوفوا الدار تكون نقيه، ça fait vraiment plaisir. Donc غير يدوشو هكذا، ندخلهم la douche من الويله، يدوشوا، من بعد يروحوا يديروا la sieste، يريحوا فيها ولا يتفرجوا la télé ولا يديروا حاجة اللي تعجبهم، mais en général يرقدوا شوية هذاك وينوضوا. خرجت لهم les pyjamas تاعهم هكا، غير يكملوا la douche تاعهم يلبسوها ويقعدوا في la chambre تاعهم pour qu'ils se reposent هكذا، يقيلوا ولا يتفرجوا la télé ولا يديروا حاجة اللي تعجبهم. انايا كنت هنايا نشرت les vêtements اللي درتهم ينغسلوا قبل ما نخرج. Donc كي وليت لقيت déjà la machine كملت. Après دخلت دوشت، نشفت شعري ودرت la sieste هذيك 30 minutes، 1 heure au moins هكا l'après-midi. Ça me fait vraiment du bien كي نقيل، mieux que ندير la grasse matinée تاع الصباح. Après وجدت روحي باش نخرج. Donc ma sœur كانت جات للدار، قعدت معاهم، قالت لي ما راش في خاطري نخرج، نقعد مع les enfants، انتيا خرجي avec ton mari. Du coup وجدت هنايا روحي vite fait وخرجت juste avec mon mari. دايما il faut profiter، الى عندكم شي حد يقرديكم les enfants، il faut pas hésiter تخرجوا en couple، لخاطرش كاين بزاف تاع les mamans كون ما تخرجش ولادها ما تخرجش. Non، je vous déconseille، madame. Une fois تلقي الوقت شكون يشد لك les enfants تاعك، خرجي مع راجلك، لاخاطرش هما راه en fait وقتهم وحياتهم راها قدامهم. Il faut pas en fait ديروا لهم وقت، خرجوا معاهم، profitez avec eux وديروا وقت تاني pour le couple تاعكم. C'est très très important البنات، ماشي غير وين تروحي تجريهم معاك، parce que هما غادي كيولوا des jeunes غادي même pas ما يعطوكش وقت باش تقعدي معاهم، يبقاو يعطوا وقتهم لصحابهم اكثر من اللي يعطوا الوقت لوالديهم، رانا نشوفوهم دروك. Donc c'est pour ça، كيما قالك، شوية لقلبي شوية لربي. Donc كي تلقوا اللي يشد لكم ولادكم، خلوا ولادكم مع هذاك، سواء الوالدين تاعكم ولا خواتاتكم ولا، وخرجوا مع رجالتكم هكا تجدوا هذيك الطاقة بيناتكم، تعيشوا لحظة شوية تاني dans le calme، في la liberté تاعكم، راكو فاهمين. Donc ماشي وين تروحوا تدو les enfants معاكم. المهم هاد le restaurant، c'est un restaurant très très sympa que j'adore. Ça fait des années، à chaque fois نجي عندهم غير هما. C'est pas très loin تاني، نقولوا واحد 7 دقائق، 8 دقائق à pied. ها راني خليت لكم اسمه هنايا في l'écran، OK Beach. هو c'est une plage privée في la journée و c'est un restaurant في النهار وفي الليل، donc يبلعو حتى ل minuit tard. Donc c'est très très bon. À chaque fois نجي عندهم، j'étais jamais déçue، soit كي نعوم في la plage privée تاعهم، soit في la restauration، soit في tout. Donc كملنا السهرة تاعنا هنايا، c'était très très sympa البنات. On a passé un moment vraiment bien، moi et mon mari. La vidéo touche à sa fin. J'espère ان شاء الله هاد le vlog يكون عجبكم. درتها لكم خفيف ظريف هكا باش ما نطولش عليكم، وبارطاجيت معكم هذا النهار rapidement. البنات، تهلوا لي بزاف رواحكم، سلامه.